يا مرحبا وأهلا وسهلا فيكم، إن شاء الله تكونوا بألف خير وأنتوا عم تحضروا هذا الفيديو. اليوم رح نحضر مع بعض التاكوز المكسيكي باللحم، وصفة لذيذة وسريعة التحضير. خليكم معي لنشوف طريقة تحضيرها ومكوناتها. بمقلاية على النار رح نحط زيت نباتي، وبعد ما حمى الزيت رح نضيف ثوم مفروم وبصلة مفرومة ناعم، ومنقلبهم مع بعض. ورح نضيف عليهم لحمة مفرومة، وهلا رح نضيف الملح والبهارات، ملح وفلفل أسود بابريكا كمون وأوريجانو، وآخر شي عنا الزعتر برا. ونخلط المكونات مع بعض، ورح نضيف معلقة طعام معجون الطماطم، وفلفل ألوان، ممكن تكتفوا بلون واحد من الفلفل، ومنضيف عليهم حبة طماطم مفرومة، ومنقلبهم مع بعض، ومنتركهم على النار لحتى تنشف السوائل، وبعدين بنطفي النار. هيك صار جاهز. لهاي الوصفة رح نستخدم خبز التورتيلا الحجم الصغير، ممكن تستخدموا خبز التاكو المقرمش على حسب الرغبة. رح ناخد كمية من اللحمة ونحطها بالخبز، ومنضيف عليها جبنة موتزاريلا، ومنحطها بصينية الفرن. عم بستخدم الأكواب بس لحتى ما يفتح الخبز. في حال استخدمت خبز التاكو المقرمش ما في داعي ندخلها على الفرن. ومنكفي الكمية كلها بهاي الطريقة. وهلا بعد ما خلصت الكمية رح دخلها على فرن محمى مسبقا على درجة حرارة 130 من 15 ل20 دقيقة. وبهالوقت هذا رح نحضر السلطة اللي رح نضيفها على اللحمة بعد ما تطلع من الفرن. بوعاء منضيف بقدونس مفروم وبصل أخضر وطماطم وعصير ليمون وملح وزيت زيتون وبنخلطهم مع بعض. وهيك بتكون صارت جاهزة. رح نتركها على جنب، ورح نحضر الصوص اللي بتقدم معه. معلقتين طعام زبادي، ومعلقة طعام مايونيز، ومعلقة طعام جبنة كريمية،
وكزبرة خضرة مفرومة، وعصير ليمون، وملح، وبودرة الثوم، وفلفل أسود، وبنخلطهم مع بعض. وهون بعد مرور 20 دقيقة طالعت الصينية من الفرن ونقلتهم على طبق التقديم. هلأ راح نضيف السلطة اللي حضرناها، بهاي الطريقة، وخس مفروم، وآخر شي عنا الصوص. ولهون بتكون خلصت وصفتنا لليوم. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد أنا بنزله.